بقى، صار لي ساعة عم فيقك. فوزية انت جيتي؟ لا لسه ما اجيت. انت امتى طلعتي من البيت؟ مو من زمان، الصبح طلعت ورجعت. وامتى رجعتي؟ يي علينا، ما صار لي زمان، قبل شوي رجعت، كنت ببيت عصام. منين هدول التفاحات؟ فاطمة اشترت تفاح عم عطتني هدول. ايوه فاطمة اشترت تفاح وعطتني هدول، كتر خيرها والله. اي والله كتر خيرها، شو ظريفة هالمخلوقة. يو شو بك هيك عم تطلع فيني كأنه صار لك ظهر ما شفتني؟ شو بنا؟ فوزية من امتى المرأة بتطلع من البيت من دون ما تاخذ اذن جوزها؟ ما بيصير تطلع من البيت بدون اذنه. من اليوم رايح ما بتطلعي من البيت قبل ما تاخذي اذني، مفهوم؟ شو؟ ما بتطلعي من البيت لحتى تاخذي اذني، مفهوم؟